الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله माशाल्लाह अभी बारिश हो रही है मक्का में। من هنا تعالي يا امي كذا، تعالي لسه كذا، الله يرضى عليك استعجلي. تعالي من هنا بسرعة، سرعة من هنا، سرعة روحي. يلا يا حجة، حجة من هنا، من هنا. خلي حجة كذا يا امي كذا، لسه كذا يساوي يوم مستعجل ليا. مش هذا فيش بسم الله ناس رجال اللي صابر خلف الله يعطيك العافيه. تعرف الناس اللي قاعد تعمل اللي صابر ناس كبار يا يمين. اشهد ان لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. हाँ सारी से अच्छा तो सही है करते और कैमरा खराब हुआ।
بسم الله الرحمن الرحيم. ونعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من